شو أكثر شيء متمنية أنا أعمله؟ أنت؟ أكثر شيء متمنية تعمليه حاليا ولا أيام؟ حاليا. تلتقي بتنزلي على الجزائر، تلتقي بأهلك الباقيين بالجزائر. ايه صح. والله؟ أنت ما حبيت البوزة، عم شوفك ما عم تغرف كثير. باردة. دوري. اسأل. يلا. كم عمي وخالي عندي؟ يا محمد بس عنده شي 6 خالات او هيك شيء، وعماته ما حكى لي عنه. غلط. قديش؟ 10 خالات و15 عمي. كذاب. كذاب. لا لا عن جد. okay، شو قلت لك انا حصير اعمل كل شهر؟ كل شهر؟ شو يعني؟ قلت لك انا امبارح، قلت لك او اولت امبارح، قلت لك مهم حركة انه حصير اعملها كل شهر. بخصوص مين؟ بخصوصي. انت؟ ايه.